بالقرآن والسنة. كيف بدنا نقدر ننتصر على إسرائيل 5 مليون مقابل 1500 مليون؟ كيف هاي؟ شكرا جزيلا. شكرا. إذا لا بد من التغيير وتحقيق العدالة والشريعة الإسلامية، وهذا أوجه الكلام. وصل لدولة اليوم. بدك تحكي منتصر؟ باختصار اخواننا دقيقة فقط بعد الشكر للإمامين الجليلين على هذه الأمس الرائعة والتي ظهر فيها التفاعل واضحا عند الجمهور، ولكن الصوت بتقطع. الحقيقة احنا العالم الإسلامي يعني عانى بعد الاستعمار، خرج منهكا وغير قادر على لملمة نفسه، وعانى من الاستبداد ما عانى. نحن الآن أمام فجر جديد من ململة الشعوب وحركتها، وأمام قناعات بأن التيارات المختلفة أعلنت فشلها، سواء كانت التيارات الليبرالية ولا اليسارية ولا غيرها. وبالتالي نحن أمام تحدي، إما أن نلحق وندوب بالحضارة الغربية كما هي ونعود إلى واقع مؤلم أكثر، وإما أن ننتفض انتفاضة حقيقية إسلامية واعية وفق مبدأ المرونة والواقعية والوسطية الإسلامية، لأن التيار الوسطي هو التيار المهيأ للنهوض والعيش. وشكرا. شكرا جزيلا. اخوانا راح اخذ مداخلتين لانه العشاء الان يعني برد، فعشاء برد. صحيح. اود ان اشير الى الشيخ الاستاذ عبد الفتاح، وانه وصف بامتياز، حيث انه يعني لفت النظر الى حكم الاسلاميين في الماضي وما يمكن ان يكون ما لهم وما عليهم، يعني كان معتدلا كامل. هذا من ناحية. من ناحية ثانية، الإسلام ليس جامدا، هو في الحقيقة متحرك وهو فكر. هكذا يجب أن يكون وهكذا يجب أن نفهم. الملامح الإسلامية خلاص بدون الميكروفون. الملامح الإسلامية الثابتة أن يعني من الأمثلة القديمة أن الله سبحانه وتعالى قال قد نهيتكم، يعني رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم قال قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها. يعني في كثير من المفاهيم هي ماشية الزمن، يعني تماشت مع الزمن وظروف. يعني ايش السؤال بس أستاذ؟ يعني ليس السؤال، هذه بعض ملاحظة. نعم. فلذلك يعني يجب أن ننتبه، نحاول أن نوصل وذاتنا قبل أن ننفي على غيرنا أي مفاهيم. يعني ما ينطبق على أي أحزاب أخرى ينطبق على الإسلام. شكرا. المفاهيم. بارك الله. التوازن والاعتدال واجب وضرورة. وقت قصير. أستاذ راغب، أبو راغب عفوا، شاكر الجوهري. ها؟ تمنع ميكروفون. لدي سؤالان لدولة الإمام ولسماحة الشيخ. السؤال لسماحة الإمام: كنا قد تعلمنا منك في ندوة سابقة النظرية التي حفظناها عنك، أن الطغاة يأتون بالغلاة والغلاة يأتون بالغزاة، لكننا في الربيع العربي لم نرى الغزاة. هذا يستدعي التحليل ومعرفة أسباب هذا التحول. أما بالنسبة إلى تونس التي عرفتها كثيرا، فإن الأمر في تقديري يستدعي البحث عن آلية تزاوج وتفعل مختلف القوى المجتمعية والسياسية في الدولة التونسية. حتى الآن الأمر غير متاح، ليس فقط في تونس بل كذلك في مصر وكذلك في عديد من الدول العربية. بل إن الانقسام الحادث الآن في العالم العربي حول الموقف من الطاغية بشار الأسد
ينطلق أساسا من منطق عداء فئة لفئة أخرى يفضلون أن يبقى الطاغية على أن يأتي الإسلاميون. هل هنالك إمكانية لأن تتفاعل كل هذه القوى معا وتعمل معا وتتجاوز عنق الزجاجة؟ شكرا لكم. شكرا جزيلا. أنا أعتذر الحقيقة جدا من الإخوة الأحبة، وحاب يعني أعطي كل واحد يعني مجال للسؤال، لكن عندنا مجال للإخوة الكرام معنا بكرة في مؤتمر الذي يقيم المنتدى العالمي للوسطية في المركز الثقافي. يمكن أن تلتقوا بالإخوة وتسألوا طوال النهار حتى الساعة 5 في كل ما يبدو لكم. نعطي المجال للأخوين الكريمين إذا سمحت، نعطي مجال للأخوين الكريمين للرد بحدود 3 دقائق لكل منهما. تفضلوا. الأخ محمد أول موري، أستاذ محمد أستاذ محمد وزير عدل صادق شاهد. يعني أنا وافقك تماما على أنه نحن بصدد قضية ثقافية كبيرة، وهي كيف نتعامل مع الوافد من الماضي والوافد من الخارج. أما الوافد من الماضي فعندنا ثوابت نعتقد أنها ثوابت يجب احترامها وتقديرها، ثوابت الوحي، ولكن هناك متحركات. وللأسف صحيح أن الذي حدث هو ربط منطق الثوابت بالمتحركات وبفقه صوري. هذا الفقه الصوري يقوم على القياس وعلى الإجماع، بينما الأسس الدينامية فيما يتعلق بالأحكام وتغيرها مع الزمان تقوم على أسس العقل والمنفعة والمقاصد والمصلحة وحتى الإلهام والسياسة الشرعية. وطبعا للأسف الطغاة الذين حكموا حالوا دون أن يتطور هذا الباب المتعلق بالمعاملات لأسباب واضحة، لأن نظمهم هي في الحقيقة غيبت الشورى وطبقت نظام مقيس تماما على الكسروية وعلى القيصرية تماما، ولذلك منعوا أو حالوا دون هذا النوع من الاجتهاد الذي كان يمكن أن يطور مفاهيم الشورى في مؤسسات حافظة له. ونحن محتاجين بالفعل لثورة ثقافية عشان تحدد لنا كيف نتعامل مع الوافد من الماضي والوافد من الخارج. فيما يتعلق بالأسئلة المباشرة التي وجهت لي من الأخ أبو عاصم عن مسألة غياب برنامج أو تجربة، لا غير صحيح بالنسبة لنا. على كل حال نحن عملنا اتفاق مع كل القوى الإسلامية في الثمانينات، وقلنا إنه يجب أن نجتمع كلنا على برنامج واحد عشان ما يرتبط الإسلام أصلا بالحزبية، يكون النهج الإسلامي مشترك. وكذلك عندما كنا في السلطة كنا نرى ضرورة أن تكون الأسلمة متفق عليها من كل الأطراف، وكان هناك مشروع أساسي لهذه الأسلمة نحن عاملون. لكن أنا ما حكمت حكم مطلق، حكمت حكم ديمقراطي، وما كانت عندي أغلبية، وكان عندنا مشاكل كثيرة جدا في هذه المسألة. ولكن هذا المشروع الإسلامي القومي بمعنى أنه مشترك من كل القوى الإسلامية أجهضه انقلاب قامت به جماعة رأت إننا مبطئين في التطبيق الإسلامي، ولذلك رأوا أن
يطبقوا الإسلام رفعوا شيء سموه ثورة المصاحف وثورة المساجد، وقالوا لا بد أن يكون تطبيق الإسلام فوري. وهذا المنطق أدى إلى أن قاموا بالانقلاب. الانقلاب ده كان همه أنه يطبق الإسلام بدون ما كان عندهم برامج لهذا، أن يطبق الإسلام بطريقة عاجلة وعجولة. نحن كنا بنقول أمامنا قضية مهمة جدا وهي قضية الجنوب، وكنا على حوار مع الجنوبيين، واتفقنا مع الجنوبيين على ملتقى جامع في 18 سبتمبر 89 على أساس أننا عندما نتفق معهم، وكنا نتوقع أن نتفق، لأن مطلب الجنوبيين في ذلك الوقت لم يتعدى مطلب واحد: أنتم تريدون أسلمة، ما في مانع أن تسلموا أو تؤسلموا التشريعات كما تشاءون، لكن ينبغي أن تستثنونا نحن غير المسلمين. وكنا بصدد أن نتفق معهم على معادلة، ولكن الإخوة الآخرون هؤلاء استعجلوا وعملوا الانقلاب. وطبعا بموجب هذا الانقلاب الذي تم حقيقة دمروا كل شيء، وباسم تطبيق الشريعة مزقوا البلاد وأحدثوا ما أحدثوا حتى يومنا هذا. المهم نحن كنا في مشروع محدد، والكلام ده مكتوب، أنا أديك الكتاب الموثق لهذا الكلام. احنا كنا في صدد مشروع أسلمة، لكن أسلمة تراعي الظروف والمستجدات والعصر وحقوق الآخرين بالصورة التي ذكرتها لك. وكنا بصدد اتفاق مع الجنوبيين، اتفاق ليس فيه تقرير مصير، وليس فيه أصلا مطلب غير أن يعطوا نصيبا في السلطة ونصيبا في الثروة، واستثناء من أي أحكام لا مستمدة من الدين الإسلامي باعتبار أنهم غير مسلمين. وده كان ممكن، وعندنا معادلة له. فالحاصل أننا كنا بصدد هذه الإجراءات، ومش صحيح أننا ما كنا عندنا رؤية. وطبعا الفرق الكلام عن الحركات الإسلامية، نحن ما بنعتبر نفسنا من المصادر أو المرجعية الإخوانية، نحن جايين من جانب آخر، من طريق آخر. أخواننا في تونس وغيرهم دول جايين من المرجعية الإخوانية، لكن نحن ما من المرجعية الإخوانية. على كل حال النقطة المهمة كانت عندنا برامج وكانت محددة، ولكن أجهضت بموجب الانقلاب العسكري. والانقلاب العسكري هو الذي أدى إلى أن السودان رفع فيه الشعار الإسلامي بدون برنامج. طبعا الكلام ده اعترف به الدكتور حسن الترابي. احنا استلمنا السلطة ولكن ما كان عندنا برنامج. وفي النهاية نقول أنا لما تكلمت عن غيبة البرامج الآن عن الحركات الإسلامية الحالية، لكن نحن كان عندنا برنامج. النقطة الأخيرة اللي هي السؤال المباشر، اللي هو برضو كنت في السلطة ولم نرى التطبيق. أيوة ده أيوة. النقطة الأخيرة اللي هي من الأخ شاكر، أنه كيف يكون ما حصل. هو أصل الطغاة جابوا الغلاة والغلاة جابوا الغزاة، وده حصل. العربي لا غزاة. نعم، لم يحدث غزاة في الربيع العربي. مين قال؟ لم يأتي غزاة إلى اليمن، لم يأتي غزاة إلى مين قال؟ هذه كيف مين قال؟ ليبيا ناتو كان هو من أهم العوامل لعب الدور. وبعدين صحيح مثلا لم يحتلوا البلاد سيدي، ما احتلوا البلاد لكن لعبوا دور. نشكرهم عليه. ايوه. الكثير من الناس دلوقتي بيعتبروا بالمناسبه الدخول ناتو، يعني الناتو بقت حركه تحرير. انا لا قبل ان يخرج ليس حركه تحرير، لهم مصالح.
لعب الدور. وأنا أعتقد أنه الآن كثير جدا من البلاد التي حصل فيها التحولات الديمقراطية واحدة مشكلة كبيرة جدا، النفوذ الخارجي عنده حجم كبير جدا ضار بالإرادة الشعبية. شكرا جزيلا. شكرا دولة الإمام. بس أنا بعتقد أخي شاكر أنه لا زالت الأنظمة القمعية وخاصة في سوريا واليمن وليبيا كانت تهدد دائما الغرب بأن البديل هو القاعدة والتنظيمات المتطرفة. فإذا هناك يعني مثلث موجود، وأعتقد أنه الناتو لم يخرج من ليبيا إلا بعد أن تم تسوية ما بخصوص النفط الليبي، وهذا هو المطلوب. والآن ما يجري في سوريا أيضا تحت هذا المماطلة العالمية وتحت هذا السكوت المعيب من القوى العالمية يؤكد أن هناك دور للغزاة، قد لا يكون دور عسكري مباشر، لكن هذا الدور موجود ومؤثر ويمنع هذه الشعوب أن تأخذ حقها. مسك الختام مع شيخنا وأستاذنا الشيخ عبد الفتاح مرة. بسم الله. السؤال الأول الذي أسعى الإجابة عنه هو سؤال إنكاري ينكر على الإسلاميين أن يكونوا قد غفلوا عن تهيئة البديل قبل أن تحصل هذه الثورات، وأنهم وقعوا فيما وقع فيه غيرهم من سابق علمائهم الذين غفلوا عن تأثيث حياتهم بالشكل الذي يمكنهم من أن يعيشوا في ظل ما أثثوه. والجواب عن هذا السؤال يقتضي مني التنويه إلى إرشاد السائل الكريم الفاضل عن كون واقع الحركة الإسلامية قبل الثورة كان واقعا سيئا جدا. أنتم تعلمون أن 30,000 من أبناء الحركة كانوا بالسجون، وأن النظام استأصل كل مظهر من مظاهر الإسلام، بل وصل به الأمر إلى تنفيذ سياسة سماها سياسة تجفيف المنابع، اقتضت منه أن يغلق المساجد دون المصلين بعد انتهاء الصلاة فورا، وأن يمنع أي تدريس أو تعليم للقرآن، وأن يمحي في المجتمع أي مظهر من مظاهر التدين مهما كان، فضلا عن الآلاف الذين غادروا البلد وعشرات الآلاف الذين دخلوا جحور بيوتهم ولم يكونوا يجرؤون على أن يظهروا في أي مظهر إسلامي أو أن يكون لهم حوار بينهم يؤهلهم لأن يهيئوا هذا البرنامج البديل. فالبلد حرم من طاقات أبنائه، ومخاطبكم بقي 20 سنة ببيته مضطرا أن يستأذن كلما أراد الخروج إلى طبيب أو لعيادة طبية، وحرم حتى من لقاء أصدقائه وأحبابه، ومنع حتى من خطاب هاتفي أو تلقي رسالة أو تلقي كتاب. فهذا الوضع السيء الذي حرمت فيه الأمة من طاقات أبنائها هو الذي عطل هؤلاء عن أن ينجزوا إنجازا يهيئهم لأن يكونوا مقدمين على بديل هم هيئوه. ما كانوا يستطيعون أن يوفروا لأنفسهم طعاما ولا شرابا ولا ملاذا، والكثيرون منهم ماتوا جوعا لأنهم لم يستطيعوا أن يستعينوا بأحد من أقاربهم، بل إن الذي يتجرأ على أن يرسل لأقاربه مأكلا أو مشربا ويضبط يعاقب فورا ب5 سنوات سجنا، بالشكل الذي جعل البلد يعيش حالة من الذعر وحالة من الرعب أنست الإسلاميين حتى صفتهم الإسلامية، وأصبحوا يرغبون في أن يعيشوا كبشر عادي يأكلون ويشربون. الثاني أني سئلت كيف أمكن لهذه الحركة التي انطلقت عن غير تخطيط وعن غير ترتيب أن تهيئ لنفسها المسار الذي تعيشه اليوم، وأن الإخبار بذلك هو مفزع لمن يستمع إليه. أقول لأخي السائل الفاضل الكريم أن طبيعة الثورات يقينا، والأستاذ الإمام يعلم ذلك، أن طبيعة الثورات أنها إذا انطلقت شعبية غير منظمة ولا مرتبة هي تحتاج أن تؤثث نفسها بفكر تحمله، وأن الثورات التي لا تتبنى فكرا بعد قيامها
مآلها الزوال والضياع والذهاب في مهب الرياح. والثورات التي قامت في العالم كلها تبنت بعد ذلك فكرا هو الذي يحدد مسارها ويحدد أهدافها ويرتب قياداتها. ولذلك جاء الإسلاميون ليعطوا لهذه الثورة مذاقا إسلاميا أو طعما إسلاميا من شأنه أن ينضاف إلى القيم الأصيلة الإنسانية التي يمكن أن تعتبر دافعا لقيام هذه الثورة. نحن بعد الثورة نسعى أن نراوح الأمر بيننا وبين الذين يخاصموننا وخاصة العلمانيين، وقد شكلنا ما سميناه الترويكا، ثلاثيا قائما على إسلاميين وعلمانيين منتمين إلى حزبين اثنين، ليمكن لنا أن ندير دفة البلد دون أن يدعى في شأننا أن استأثرنا بالحكم دون غيرنا. صحيح أن الترويكا تشهد في بعض الأحيان خصومات داخلية، لكن هذا طبيعي، لأن الزواج يتم بين أجسام ليست متكافئة. ديك يتزوج ضفدعة، فهذا يحتاج منا تلاؤما بين الطرفين حتى تتم هذه الزيجة بالشكل الذي يفضي إلى حكم متلائم. هل نحن اليوم قادرون على أن نبشر باستمرار هذه الثورة؟ سئلت عن المؤسسات التي يمكن أن تقام، وتصور أن الضامن لإرادة الشعوب هي المؤسسات المستحكمة، بالإضافة إلى يقظة الشعب الذي يلتزم بأن يختار ويلتزم بأن يراقب ويلتزم بأن يحاسب ويلتزم بأن يعاقب حكامه. والديمقراطية تقتضي ذلك، بالإضافة إلى القناعة بالتداول. نحن نحتاج إلى مؤسسات، ونحن بصدد بنائها، وطول المدة التي قضيناها في كتابة الدستور تنم عن العقبات المادية التي نعيشها، والتي هي نابعة من اختلاف الرؤى بيننا وبين غيرنا، ونحن نصر على أن نتجاوز هذه العقبات لإقامة هذه المؤسسات. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنصحكم بالإعراض صفحا عن الطعام لأنه لا يلائم الأجسام، وأن تتوجهوا فورا إلى المنام. شكرا دولة الإمام الصادق المهدي، شكرا سماحة الشيخ عبد الفتاح مورو. حمى الله السودان، حمى الله تونس، حمى الله أمتنا العربية. تفضلوا إلى العشاء. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى باسم المنتدى العالمي للوسطية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.